ولو الرشوت على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء آآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآucآآآآآآآآآ roleeluhuya احفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائب الكديسه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر لا أكتمع بمجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب ونصيب مراسي وكاسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرب نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبول الحياة تملأني فرحا من أمام وجهي البهجة في يمينك إلى الإنكدى آه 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 الليلويا ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبذل جناحيك أعتصمه إلى أن يعبر الإسم أصرخوا إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العرى على أمنهم يضطهدونني أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال اذنمت مضطربا أسنان أبناء البشار سلاح وسهام ولسانهم سيف مرافو اللهم ارتفع على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأر نصبوا لرجلي في خاخا وأحن نفسي حفروا قدام وجي حفرتين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبح وأرتل في تمجيدي استيقظ يا مجدي استيقظ أيها المزمار والكساب بيعدلك اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض مستعد قلبي إليك جسلي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ترأيت لك في الكدس لأرى قوتك وماجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم وداسمين بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي قبل فراشي تعكرت من الغضاب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جامعة فعلي يا الإس لأن الرب سمع صوت بكائي الرب لصلاتي قبل التحقت نفسي وراءك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي لانهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يدي السيف ويكونون أنصب طل السعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفوال المتكلمين بالظلم تسدوا الليلويا اللهم التفيت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغزى وليغزى طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون ليشرى وليرجع بالخزية سريعا الذين يقولون لي نعمان نعمان وليبتهجوا ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليقول في كل حين محبه خلاصا فليتعظم الرام أما أنا فمسكين وفكير أقوم وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحاي لأن العصفور وجد له بيتان واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله الكوات ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع النموس ويسرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله الكوات استمع صلاتي أنصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا وإطبع إلى وجه مسيحك لأن يوماً صالحاً في ديارك خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدان ونعمتان الرب ليمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوات طوبة للإنسان المتك العالي الليلويا الساكن في عون العلي يستريحه في ظل إله السماء يقول يقول للرب وأنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل علي لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمتين مقلقتين في وسط من كبي يزل صغيرة وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاع فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهير يسقط عن يسار كلوف وعان يمينك رباوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاط تبصر لأنك أنت يا رب رجائي كعنت العليا ملجآك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربتين من مسكنك لأنه يصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقاك وعلى أيديهم يحملونك لألا تعصروا بحجرين رجلك تأطى الأفعى وملك الحياة وتصحق الأسدى والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أسطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة دي أنكزه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي أليلويا محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تداوتي علمتني وصياك أفضل من أعدائي لأنها سابتة لي إلى الأبان أكثر من الذين يعلمونني فهمت لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ فهمت لأني طلبت وصياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحيت لأنك وضعت لنا موسى أن كلاماتك حلوة في حلقي أفضل من العسال والشهد في فمي من وصاياك تفطنت فلهذا أبغضت كل طرك الظلم لأنك وضعت ن ؟ موسى آم المقدولك يا محب البشار المقدولك سواهة مارياك لأنك مجrijk يا محب البشار من مجردك LY حلفت فأقمت على حفظ عدلك تزللت جدا إلى الغايتي يا رب أحيني كقولا تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يديك كل حين ونا موسىك لم أنسى أخفى الخطاط لي فخان ولم أضل عان وصاياك قرست شهادتك إلى الأباد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأباد من أجل المكافأتي لمتجاوز الناموس أبغط ولناموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت أبعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي عددني حسب قولك فأحيا لا تخيبوا رجائي عني فأخلصوا وأدرسوا في وصاياك كل حين رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك لأن فكره مياك أفضل من الزهاب والقوهار ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك تقومت وكل طريق الظلم أبغط المكدول يا محب البشار أنظر إلى مزلتي وإنكزني فإني لم أنسى نموسك أحكم لي في دعوايا ونجني من أجل أحكامك أحيني بعيد هو الخلاص عن الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوق رأفتك كسيرة جدا يا رب حسب أحكامك أحيني كسيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني وعن شهاداتك لم أكنحوا رأيت الذين لا يفهمون فاكتبتوا لأنهم لأقوالك لم يحفظوا انظر يا رب فإني أحببت وصاياك برحمتك يا رب أحيني بدء كلامك حق وإلى الأبان كل أحكام عدلا أحكامك الرؤساء اضطهدوني بلا سبب من أقوالك جزع كلبي أبتهج أنا بكلاما كمن وجد غنائم كثيرة أبغط الظلم ورزلته أما نموسك فأحببته سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلاي فليكن سلام عظيم للذين يحبون إسمي وليس لهم شك توقعت خلاصك يا رب ووصياك أحببتها حفظت نفسي شهادتي وأحببتها جدا حفظت وصياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب فليد نتوسلي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخل تلبطي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني تفيدوش فتاي الصبحة إذا معلمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميعا وصياك عادلا لتكون يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصياك اشتقت إلى خلاصك يا رب ونمسك وتلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصياك لم أنسى آه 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 ارحمني يا الله عظيم رحمتك ومثل كسرة رافتك تمحو اسمي تغسني كثيرا من اسمي ومن خطيتي تطهرني لأني عارف باسمي وخطيتي أمامي في كل حين لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أكوالك وتغلب إذا حكمت لأني ها أنا بالاسم حبلبي وبالخطايا وبالخطايا ولا تدني أمي لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامة حكمتك ومستراتها تنضح عليها بزوفاك فأطهر تخسني فعبيض أكثر من السلج تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عزام المنصحك اسريف وجاك عن خطيائي وإمحوه كل أسامي قلبا نقيا اخليك فيا يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي لا تطرحني من كدام وجيك وروحك الكدوس لا تنزعه مني امنحني بهجة خلاصة وروح مدبر عددني فأعلم الأسماترك والمنافقون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتزبيحك لأنك لو أصرت الزبيحة لكنت الآن آتي ولكنك لا تصر بالمحركات فالزبيحة لله قوح منصحك القلب المنكسر والمتواد علاءة يرزله الله أنعم يا رب بمصرتك على سهيون والتبنى أصوار أورشليم حنائز تصر بزبائح العدلة قربانا ومحركات حنائز يقربونا على مذاب حاجة التقديمة أمام أمام ألليلويا شويسنا نعني بشويسنا نعني ألليلويا خين فران مبيوت نمي بشيري نمب بعمنا فمق السقواب شكرا